في قارئة من كم يوم كانت قايلت لي انه she misses ديفا وبدها تشوف اخر صور لإلها. So I was asking my sister لحتى تبعت لي صور ديفا لحتى نزلها اياهم لهالقارئة، بوجه لها تحية. وبعرف انه يمكن انه ديفا ضايعة او مسروقة، ما عرفت، كانوا مخبيين عني هيدا الموضوع. ف I am sorry، ما بعرف اذا رح نزلك صور قديمة لإلها. I am so sorry و sorry لأن كمان ضيعتها للزينة. ان شاء الله يا رب يلاقوا لي اياها يا رب يا رب. سكن شوري دخيل اجريكم لاقوا لي اياها. هلا اذا انسرقت وبدفع قد ما بدكم، قد ما بدكم، بس بدوا لي اياها.